الشوكة الذهبية ورح نشوف الوصفة الذهبية كيف طلعت النتيجة. لازم تاخدي شريمب وخيار وحبة تفاح واوريدي الصوص موجود فما في داعي. والفليفلة كمان والفليفلة. حتى تعرفي اني انا حفظت الريسبي. بدنا اياكي تطبقيها للريسبي وبدي اشوف انك انت عم تطبقي الريسبي. لندوق اول شيء. دوقي لنشوف. بدك تقولي لي الانجريدينتس مع بعضهم شو طعمتهم وطعمة الصوص. هل حبيتي الفكرة تبع الساور كريم كريمة حامضة مع كل هدول الانجريدينتس اللي هي اوريدي حامضة؟ واو